لا دياليز هذه شحال لازم تندار؟ لا دياليز كاين بزاف برامج، بليزيور بروغرام. مي لو بروغرام كلاسيك 3 مرات 4 سوايع في سمانه. مي كاين مرضى اللي يسحقوا لا دياليز كل يوم 2 سوايع، كاين يسحقوا 2 مرات في كل السمانه. حاله شحال لازم كل لها حاله مي لو ستاندار سي 3 مرات 4 سوايع في سمانه. لماذا؟ لانه الكلوه تاع بنادم عندها الفعاليه 24 ساعه على 24 ساعه. احنا ما قدوش نبرانشيو 24 ساعه في هذاك، ما قدش خصو يعيش عادي. نديروا له 4 سوايع 3 خطرات في الاسبوع، هذه ما باش يوصل ل 10%، باش يوصل على 10%. يولي لما يدير 3 خطرات 4 سوايع يولي 10% تاع الفعاليه تاع الكلوه. 10% ما معناه 10% ما معناش يولي عادي، راك قاعد مريض، ولكن الفعاليه نتاعو تولي 10%. يحب يقول باللي يزيد الرجيم يعيش عادي، ولكن راه مريض، راه مريض يزيد يتبع الرجيم باش ما يسيطرش على الكلوه. الكلوه عندها غير 10% تاع الفعاليه تاعها، وزيد تسيطر عليها بالماكله وبالماء. يلزمو يكون يدير لها الرجيم باش يطول. اذا بنادم بغى يطول يلزمو من نهار الاول يدير الرجيم، والسيد اللي ما يديرش الرجيم ما يطولش. باش يعيش 20 سنه يعيش عليه 10 سنوات. بروفيسور حموش، نحب نسقسيك على بيسك هضرنا على الوقت اللي تحقوا الفرد باش يدير لا دياليز ديالو. دوكا شهر رمضان راهو قريب، لاحظنا بلي انه العديد من العيادات الخاصه تقلص في الوقت الخاص بلا دياليز، اوليو يديروا لهم 4 سوايع يديروا لهم 2 سوايع. كيفاش هذا حيأثر على الصحه تاع المريض؟ لا هذه انا ظنيت وعلى حسب واش نعرف ما يديروش 2 سوايع. كاين بتاتا الناس اللي يديروا هذا الشيء، مي لا بريبار نو فون با سا. وسيد مام المريض ما يقدرش يقبل هذا الشيء، هذا الشيء سي امبوسيبل. والمريض عنده لي دروا تاعو كيف يديروا له 2 سوايع، عنده الدروا يدير 4 سوايع، يدير 4 سوايع. دركا لو كان عيا يقدر ينقص شويه نص ساعه مره، اون فوا، با دو فاسون سيستيماتيك، ماشي مليح ليه. و il faut pas oublier ثانيك المرضى لي فام كي فيل كويزيني اكسيتيرا دي فوا elles sont pressées يروحوا للدار وينقصوا في الوقت، وواجب على الطبيب يقولها ما نقصكش الوقت. نقولوها نأكدوا عليها. المريض اذا يشوف صلاحه يعرف باللي هذا نمط تصفيه الدم مولاه ما يموتش في نهار واحد. اذا بغى يطول يسوي يدير الرجيم ويدير تصفيه الدم. اذا قاعد يغش في الرجيم ويغش في تصفيه الدم ما يطولش بعيد. هو يدافع على المريض، يدافع على صلاحه، ويدير الرجيم، يدير الرجيم ويدير تصفيه الدم، حتى واحد ما حتى واحد ما يمنع، لانه راه عنده الاطارات لي زوتوريتي ما يديرلوش 4 سوايع. سينيال امور سهله، سينيال بريه صغيره كلشي يسلك. اذا بعض الاحيان ناس يبري اون شارج بالك ناس ولكن يسينيال باللي ما يجدرش البروغرام تاعو. يلزمو يدير 3 خطرات 4 سوايع بالاقل، 4 سوايع بالاقل، 4 سوايع بالاقل، 7. ولكن احنا نشوفوها في الميدان بعض الاحيان المريض يقول لك نقص لي شويه ولا نحي لي. هذه ماشي يصلحوا ليه، ماهوش يصلحوا ليه. اذا المريض يشوف صلاحه يطلب 4 سوايع ويدافع على 4 سوايع. الشيء الاخر هو ما راش يجري على صلاحه. شحال عندكم بروفيسور من مريضه في لا ليست داتونت بور بينيفيسيي دان غان، قائمه الانتظار؟ كاع الناس اللي راهم يصفيو الدم سوا بالهيمودياليز سوا بلا دياليز بيريتونيال يسارمو يزيسبير اتر غريفي. بوركوا؟ خاطر ça va le libérer. يعيش نورمال، il va pas être dépendant de la machine ولا de la poche. Tous les malades, au moins 8000 sur les 15000 ont besoin et espèrent être greffés. Mais قليل الناس اللي عندهم واحد اللي يمدلو يبرع له كلوه باش يزرعها. لا دياليز نعاودو ناكدوا عليها بلي لا دياليز سي ان تريتمون بروفيزوار داتونت. يعني لازم يدير لا دياليز، لازم يدير لا غريف، يلزم له كلوه اللي تكون عندها الفعاليه. الان اذا ما عندوش كلوه اللي واحد مدها له ولا ما زرعهاش يلزم يصفي الدم. ربي دار هذه الامكانيات باش تصفي 4 سوايع وتعيش، ولكن سي سوليسيون داتونت. C'est une solution d'attente et dans les pays avancés, on appelle ça une stratégie d'un traitement intégré. مريض كي يعرف المرض تاعو de façon précoce يعالجوه
باش يدير لا غريف ديريكتومون، سوا واحد اللي يعطيلو سوا رند كادر، il est préparé à l'avance. لا غريف كوم دركا واحد انسوفيزون يقدر يعيش 30 40 50 سنه، لا غريف a une durée de vie de 15 20 25 ans. لا غريف غينال هذه. إيه. Et quand la greffe rénale, elle peut arriver à un moment ما تمشيش مليح، لازم تصفي تاع ليمودياليز. كوم الناس لا بلوبار ما يوصلوش à l'avance، لازم لهم لا دياليز بيريتونيال. La dialyse péritonéale, c'est la meilleure préparation pour la greffe rénale, et en plus, ça permet de préserver les bras. خاطر لازم علاج جراحي pour faire une fistule, pour faire l'hémodialyse. Alors, واحد surtout qui va pas être greffé, لازم chaque fois يقدر لازم يدير لا دياليز بيريتونيال اللي تحافظ على الكلى اللي يمشيو على 10% ولا 5%، سي انورم. زيد ومن بعد كي هذيك لا تكنيك عيا منها ولا فشلت لا تكنيك، ثم كيروح ليمودياليز، ولكن ربح 3 سنين 4 سنين وربح لا بريزيرفاسيون دو كابيتال فاسكولار، سيتادير لي زارتير تاعو اللي فان سون بريزيرفي باش يقدر يدير وحده زوج ثلاثه الفيستول. الهدف نتاعنا كاطباء مختصين في امراض الكلى هي نحاولوا نعالجوا المريض قدام ما يوصل لتصفيه الدم. 4 ملايين تاع جزائريين مهتمين بالقضيه، 4 ملايين 4 مليون دالجيريان سون انتريسي بار لو بروبليم دي مالادي رينال كرونيك. 4 ملايين، دونك حنا نهتموا بهذا 4 ملايين، ولكن بعض الامراض اللي يوصلوا لفعاليه الكلوه في قطار نهائي يزمي تصفيه الدم، دونك نهتموا بهذا المرضى، ولكن ماذا بينا نهتموا بالمرضى ثانيك الاخرين قدام يوصلوا قبل ما يوصلوا هذيك ولما نوصلوا لقضيه تصفيه الدم، تصفيه الدم مؤقت، ماذا بينا يكون مؤقت باش الناس مريض يحتاج كلوه ندبروا له كلوه، هل من الحي ما احسن مؤقت. قلت للبروفيسور بلي نقدروا نشدوا بها 20 سنه، اذا صاب الكلوه احسن له، ولكن لما كاش الكلوه كانت بكري زرع الكلى، نحب نقولوا صح، بكري زرع الكلى كي زرع الكلى يموت، كانوا ميكروبات ولا بروسيتوكسيسيتي دي ميديكامون. الان به الامور تطورت، الكلوه كان المريض كان يجي يزرع الكلى يقول لك ما نديرش خاطر كان يخاف يموت. الان انا تطورت، زرع الكلى ما كان حتى مشكله، والان السيد يخرج من تصفيه الدم ويمشي يزرع الكلى. الهدف نتاع المريض لما يصفي الدم هو يدير زرع الكلى. زرع الكلى ما هو العلاج ما احسن، سيرتو اذا كان من الحي، من واحد من العائله يمدلو. نحب نسقسك بروفيسور حموش، اسكو جاكم حالات تاع الناس حبوا يبيعوا الكليه تاعهم؟ مرات الناس كاين يجيو يحبوا يبيعوا الكلى تاعهم. تلقيت حالات هكذا بروفيسور؟ بعض الاحيان يجونا الناس يعيطوا لنا تليفون وهذا ما يوريش وجهه، يجي يقول لك يا ودي، ولا يوري وجهه يقول لك يا ودي باغي نمد كلوه باطل، ولكن احنا نعرفوا لما يمد كلوه ماهوش قضيه تاع مد كلوه، راه عنده قضيه ماليه. كاين ناس ديموندو لكم دراهم بروفيسور؟ ما يقوليش لي، بعد انا نتكلم معاه خطره زوج تكلم معاه يقول لك يعني صح يضرب بالصراحه، يقول لك يا طبيب انا خصني شويه دراهم ونبغي نبيع الكلوه. شحال يديمونديو؟ يديموندي 200 مليون 200 مليون كليه ديروا البيعها، ولكن نقولوا احنا ما ندخلوش لانه ماهوش ممنوع جوريديكمون، ماهوش ممنوع، ما نقدروش ندخلوا في النظام تاع الدراهم، خاطر اللي دخلنا قضيه تاع الدراهم يقولوا اللي عنده دراهم يعيش واللي ما عندوش دراهم ما يعيش، مازال ما دخلناش في هذا النظام تاع. قولي بروفيسور، علاش التبرع بالاعضاء في الجزائر محصور فقط